السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي متابعين القناة، أخباركم إيه؟ إحنا إن شاء الله بإذن الله جاي لكم فيديو. معلش أنا غبت عنكم بقالي فترة كبيرة، بس إن شاء الله راجع لكم بفيديو كويس، وأتمنى إن هو يعجبكم، وانتظرونا يلا بعد الفاصل. طبعا كلنا عارفين الناس اللي شغالة في مجال الجرافيكس والميديا والفيديو اديتنج والحاجات دي كلها، عارفين ان في حاجة اسمها ادوب ستوك. ادوب ستوكس اللي هي الفوتوز والالستريشن والفيديو انتروز والحاجات دي كلها من شركة ادوب. وطبعا الكونتنتس دي معظمها بيبقى بفلوس، فان شاء الله انا جايب لكم هدية. ده اللي هو ادوب ستوك من شركة ادوب. طبعا انت لو جيت دخلت على مثلا الجزء اللي هو مثلا اللي حبيت تجيب فوتو خاصة بالبيزنس، مثلا تعمل البروشور بتاعك صور، هتلاقي ان انت هنا اي صورة بتيجي تقف عليها بيقولك باي بوتون او الزرار بتاع باي. طيب احنا عندنا هنا في جزء اتفتح جديد في ادوب ستوك، في القسم ده اسمه فري. القسم ده فيه حاجات كتيرة جدا. هنا فري ستوك اسيتس، تمام. هنا فوتوز لو انت عايز حاجة للبيزنس، تمام. فانت ممكن تجيب حاجات اهي كلها لايسنس هنا اهي. كل الصور دي من حقك ان انت تستخدمها او تنزلها عادي. طيب فور اكزامبل لو انا عايز مثلا صورة زي دي، ومن هنا برضو بتدوس عليها هي بتتفتح لك تحت كده. طيب لو انا عايز افلتر بقى، لو انا مثلا عايز حاجات فيكتور مش عايز صور، وعايزها هوريزونتال عريضة، تمام. وممكن اخد البانوراميك اللي هي بتبقى الوايد سكرينز. في مثلا حاجات بقى اوبشنز تانية لو انت مثلا عايزها لا مفيهاش ناس مثلا، انت فاهمين ازاي. ولو بالميجا بيكسل والله تبقى مثلا في حدود 10، تمام. وعايز اللي هي الايسوليتد اونلي اهي، تمام. حاجة مثلا زي دي الفيكتور ده، فبيقول لك والله انت فتحه هنا، فانت بتقول له lenses for free وتدوس عليها كده. وهنا بيقول لك انت عايز الوضع العادي بتاع التحميل بيبقى ايه، بيبقى فيكتور ولا جي بي جي. فبتقول له والله لا انا عايزها فيكتور وخليها هي الديفولت بتاعي كده، واقول له داونلود. في الداونلود انت بتفتح هنا كده بتلاقيها ايه، اتفتحت عندك، تمام. فدي حاجة سهلة جدا تنزل اللي انت عايزه. لو انت عايز تستخدمها في البرنامج بتاع مثلا فوتوشوب او حاجة، بتعمل open in application، وهو بيفتح لك الفوتو اسيتس من اللايبراري في الابليكيشن، وبيبتدي ان هو يعمل لك تحميل للحاجات اللي هي عندك، وبتظهر بالطريقة دي كده. لو انت عامل مثلا في فولدر اسمه داونلودز او جزء مثلا بتاع الداونلودز، فبيبتدي ان هو يظهر لك الاتنين دول، تمام. ده كان موضوع حلقة النهاردة. يا جماعة انا عايز اقول لكم بس ان القسم الفري ده نازل فيه اكتر من يعني 5000 ايتم او اسيتس. فلك ان تتخيل لو عندك وقت وعندك نت وعندك مجهود ممكن تنزلهم واحدة واحدة. طبعا براوز كل الحاجات دي، يعني مثلا لو انا عايز مثلا لوجوز وايكونز وشيبس وحاجات كده، فانا ممكن ان انا ايه ابتدي اخد الحاجات دي، كل الحاجات دي لايسنس، ممكن ان انا اخد منها اللي انا عايزه وابتدي اعمله عشان شغلي، ابتدي ان انا اطوره واستخدمه، تمام. اتمنى ان يكون الفيديو عجبكم، وما تنسوش الاشتراك في القناة، ولو عجبكم الفيديو يا ريت تعملوا شير مع اصحابكم عشان خاطر تدعمونا اكتر واكتر. وانتظرونا في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ودمتم في رعاية الله، وشكرا لكم.